وانا بكتب القصه اللي هحكيها لكم حالا والله عيني دمعت. شهداء الجيش الثاني اللي استشهدوا في الثغره يوم 24/10 سنه 1973 دفنوا في منطقه اسمها التل الكبير بالاسماعيليه. وسنه 1977 قامت شركه عثمان احمد عثمان او المقاولين العرب بعمل مقابر جديده ليهم بس في مدخل الاسماعيليه. وهنا اتصلت القوات المسلحه باسر كل الشهداء، اخبرتهم بموعد نقل رفات الشهداء، لان الاسر دي كانوا بيلحوا دايما في طلب جسامين ابنائهم. المهم ان في ابنها الوحيد استشهد في الثغره دي، وشافت رؤيه غريبه قبل نقل رفات الشهداء ب3 ايام. ابنها جالها في الحلم قال لها بالنص يا ام سيبيني مع الصحبه اللي انا معاها. وفي الليله الثانيه شافت نفس الرؤيه، وفي الليله الثالثه الرؤيه اتكررت. زوجها كان عايز ياخد ابنه ويدفنه في القريه اللي هو عايش فيها، ده طبعا من حقه. بس لما الام حكت لزوجها على الرؤيه بكى وقال لها خلاص هنسيبه مدفون مع اصحابه في المقابر